Get jazzy on. I'm that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. 'Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. Exist today. What you have today, I think, is simply what happens when central banks interfere with markets. Bernanke and Yellen said they wanted to encourage people to go into risk assets. Well, that creates bubbles. When you have QE1, QE2, QE3, and they're still buying long-term bonds, you get into bubbles, and the faster those bubbles break, the better. And so that's what's happening now. The bubbles are popping. It happened with high yield bonds. It's now happening in the stock market, and that's good. Breaking news now, your 401k taking a historic hit today. The Dow with another triple digit dive, almost off 400 points. That's right at a 1,500 point loss for the year. Oil has plunged as well. Look at all the major indices that are there today. Everything is in the red. From Home Depot to Intel, everything is down. And largely that's because of oil, of course. Oil at least leading the way. The Dow was down almost 1,600 points for 2016 earlier in the day. Over in the wall, you'll be able to see how the Dow's done so far this year. الله يلعن بي الغربي، شو سويت بحالي؟ مرة ومرمرت لي قلبي وسرقت مني الغالي. قلنا منسافر سنتين ومنرجع عالضيعة، ضاع العمر وبعد حسين ما خلص هالبايعة. ويلي ويلي ويلي، الله يعين اللي عنده عيلة، عايش عالشمعة مخنوق. لحظة لحظة، لوين لوين لوين؟ صور صور، ما هي أسباب الطلاق؟ سيتم اللجوء إلى القضاء ورفع دعوى. هل مصير طفلة متعلق بقرار هل المحكمة؟ الخبر صحيح؟ هلا هي وين؟ هل ستبقى مع أمها؟ لحظة عنتر. Sorry، ما في coins. Sorry، ما في coins. Sorry، ما في coins. لحظة يا جماعة، لحظة لحظة، إذا بتريدوا رواق، يعني أنا بتشكر كثير اهتمامكم إنه جايين عم تطمنوا علي، أنا منيح وبألف خير والحياة ماشية حالها، فيها طلوع ونزول بس إنه بتصير مع كل العالم، بس معلوماتكم شوي مش دقيقة، يعني لأنه أنا ما عندي بنت، إيه وما رح طلق لأنه أساساً مش مجوز. مين عم يحكي عنك اصلا؟ نحن شو خصنا اذا مجوز او مطلق؟ يصيبك بالراب السخن، نحن شو لنا علاقة؟ نحن عم نحكي عن دومينيك. مين دومينيك؟ إيه، في حد ما يعرفش دومينيك؟ عتريس، خشوقة، ناطور. لا إذا بتريدي ما تقولي ناطور، أنا security. دومينيك يا أهبل. أنا ما بحضر مسلسلات ولا بسمع أغاني ولا بحضر فيديو كليبات لأني أصلاً ما بحضر تلفزيون. لك وينك يا شكيب يا زفت؟ Security. ألو؟ أيوه. يلا مين في؟ شكيب وينك؟ إيه؟ لا أنا مش شكيب، شكيب أخذ فرصة، الشركة بعثتني بداله أنا وعنتر. لك هلا بدك تحكي لي قصة عنتر وليلى؟ لا لا مش ليلى عنتر، ماكس وعنتر. مين في تحت؟ شو هالضجة؟ ما بعرف، صحفية ما بعرف شو. ما منيح، ما تخلي حدا يفوت، وهلا اطلع لعندي فورا. Okay يلا يلا، لحظة لحظة لحظة. أي طابق؟ Okay بعتذر أنا لازم سكر الباب. خير. شو عم بيصير؟ ليه سكر هيك باب علينا يا جماعة؟ يلا شو بيه هيدا تأخر؟ شو قصتك ساعة لتطلع لعندي؟ صحتي. شو في؟ كنت طالع على الدرج، لا ما كان بدي اتاخر عليك لانه الاسانسير كان على 12. ولا؟ مش طبيعي انت، مش طبيعي. فوت يلا. وين هو شكيب؟ شكيب اخذ فرصة فبعتتني الشركة محل. ولا؟ هدول العالم واقفين تحت مين؟ ليش عم يصرخوا؟ شو بعرفني، عم يسألوا عن وحدة ساكنة بالبناية، مطلع مدري شو عامل مطلع، وبنته محاكم واخبار وبتغني مدري بتمثل، اسمها دومينيك. ايه هبيلي من هودي، فخلص ما تعتلي هم، انا بهتم فيهم. بس بينزعل عليها، بينزعل عليها. لا اصلا الصحافة مش ضروري يتدخلوا بحياة العالم، يعني اصلا ما هيدي خصوصيات، يعني هيدي حياتك الخاصة وهني ما لهم علاقة فيها ابدا ابدا، ما لهم علاقة فيها. انا هبيلي؟ انا هبيلي؟ كمان انت لما تقول هبيلي؟ لو شفت انا هبيلي؟ انا هبيلي؟ شو عملت لك؟ خربت لي حياتي، خربت لي حياتي، ضيعت لي حياتي. وين بنتي؟ اعطيني بنتي، وين بنتي؟ شو قصتك؟ خربت لي حياتي، انا شو عملت لك؟ انا انا هبيلي؟ انا هبيلي؟ انا هبيلي؟ ليك كم صحافة في تحت؟ ما بعرف. بتعرف من أي تلفزيونات؟ هلا بشوف لك. قل لهم ما بدي انزل، تعبانة خلص، ما إلي جلادة. ليك يا security. وين عنتر؟ شو عامل؟ والله ما بيعمل شيء يا جماعة. دومينيك بدها تعمل تصريح، ولك خليكم يا خي. مبسوط؟ عجبك هيك؟ هلا بتجي المدام شو بنقول لها؟ ها وأنا جيت. وينهم؟ مين؟ شو مين؟ صحافة. وينهم؟ فلوا. فلوا؟ لوين فلوا؟ لوين فلوا يا أستاذ؟ break غدا. ولا؟ وهيدا مين؟ هيدا عنتر. عنتر دومينيك، دومينيك عنتر. مرحبا يا جماعة، أنا ماكس. بيي كان يشتغل مدرب كلاب، وكان عنده كلب بيحبه كتير. لما أنا شرفت على الحياة قرر يسميني على اسم الكلب، قال هيك بيصير في عنده 2 ماكس، واحد بيعوي وواحد بيبوي. ايه نعم، هيك كان ينكت بيي. مهضوم بيي، ما هيك؟ من صغرتي كان واضح علي اني بحب التجارة وال business، اي انه ما كنت وقف تبواية قبل ما الوالد يعطيني 2000 ليرة. وكبرت وسافرت على امريكا وكملت درسي هونيك. طبعا درست business واشتغلت بول ستريت. ومثل كل اللبنانية بس يسافروا لبرا كان همي المصاري. فتحت شركتي الخاصة وقال الكريم خد. وبما انه بالبورصة ما في شيء اسمه صداقات، قررت جيب كلبي يسليني. شو سميته؟ سميته عنتر على اسم بيي. ايه نعم، يعني المثل بيقول من سواك بنفسه ما ظلمك. يلي بيفهم بالبورصة بيعرف إنها لعبة خطرة، يعني بغلطة صغيرة، بغلطة كتير صغيرة خسرت كل شيء، وكانت النتيجة ديون متلتلة وإفلاس وحجز على الأملاك. ومثل كل اللبنانية بس يأفلسوا، ضبيت هالكم بنطلون وقميص يلي بقيولي، حملت عنتر ورجعت على لبنان. أهلي كانوا أذكى مني وتركولي البيت قبل ما يتوفوا. سكننا فيه أنا وعنتر وضلينا حابسين حالنا لفترة كتير طويلة لقدرنا نستوعب شو صار معنا. بلبنان قدمت على شغل ضمن اختصاصي وقلت لحالي يا صبي انت شاغل ب Wall Street، لازم ضروري تفيد البلد بخبرتك. وطبعا لقيت شغل security، الله وكيلكم security. وحتى وظيفة security كانت رح تكون كتيرة على رقبتي لو ما عنتر، لأنه كانوا بحاجة لكلب ذكي ومدرب للحراسة فشغلوني بدربه. شكرا عنتر، الله يخليك. عنتر عكسي تماما، قدر بسرعة كبيرة يعمل علاقات اجتماعية ويصير عنده شعبية بالحي. شوفي أحلى خيار بالمنطقة قطف اليوم، صدقيني. أبو صلاح الخضرجي بحبنا كتير أنا وعنتر، ووجهه بشوش مع كل أهل الحي، يعني بالمختصر المفيد رجال منيح، كل يوم بيجي بيشتري من بس لو معادته يلي ما بيقدر يبطلها. تعال سلم، تعال إيه سلمي عليه، طيب كتير بيفهم. سلمي عليه، سلمي عليه، بيسلم بيسلم، سلمي عليه ولك سلمي. يلا من زينون تكرم عينك. ومين قالكن انه العالم ما بيغاروا من الكلاب؟ ايه رزق الله على ايام اللي بس يلعن ابو الكوليسترول شو ابن حرام. ابو فؤاد بحب النسوان والنسوان بحبوا عنتر. نارا يا كلب. فطبيعي ابو فؤاد عفوا عنتر. دخيلك ما تواخذني، مش لك ابدا، عم بحكي مع عبود جوا. فريق حارة العكاريت أقوى هجوم بالمنطقة، بس نحن حاجة تهزوا بالصفصاف، عنا حارس ما بيخاف. وهيدا كرم ابن جارتنا عواطف، خبرة 7 سنين بتفادي الإصابات المباشرة. يلعن أبوك يا ابن الكلب، ولوين عم بتروح بالمصاري؟ ولا بعطيك ال5000 لتروح تشتري لي أغراض بترجع. عواطف تركت شغلها ك makeup artist وعم تتفضل تربي ابنها. عم تجرب وحياتكم عم تجرب، بس بعتقد انه هو اللي عم بيربيها. اخ يا رب خدني لعنده وريحني بقى. وين راحوا ال5000؟ ضيعتهم؟ اشتريت فيهم شيبس وشوكولا؟ طب ما قال لي لساعدك. اخذهم غضبان. مين غضبان؟ هذا واحد بيجري عنا على الحي، بشارك لنلعب مكاسرة، إذا ربحت بتاخذ 20000، وإذا خسرت بقشطك 1000. آه نصاب يعني. مني 100000 ومنك كل المصاري اللي على الطاولة. بس مش أنا رح كابش. يا بيك القصة بتاخد وقت، شو هيك كوني فكانت؟ يعني ما بعرف كيف ماشي هالبلد. بنعمل مشروع بندفع دم قلبنا عليه لنشيل هالزبالة من حضن العالم ونريحهم، وبناخد موافقة كل السياسيين. لما يجي الجد الكل بيهرب. ما انت بتعرف وضع البلد ومشاكله هالفترة. ليش في شيء أهم من الزبالة يعني؟ خلصنا بقى، بتلنا إياها. بأمرك يا بيك. لك حاج تقلي بيك. بأمرك يا بيك. طيب كل الرخص موجودة؟ ايه نعم موجودين. أعطيني. هيدي موافقة البلدية، هاي وزارة البيئة، هيدي وزارة الأشغال، هيدي وزارة الصحة. بقرا لك إياهم وحدة وحدة يعني؟ لا مش الحال يا بيك. لك ما بقى تقلي بيك. بأمرك يا بيك. Bye نديم. بلزم منك وحيد بيك. لا انت فيك تقول بيك. عندي احساس انه في مين عم بيعرق الموضوع، وانه له مصلحة تكون الزبالة بالشوارع. كرمال هيك لازم تتصرف، يكون عندك حل وتحكي مع حدا. انا احكي مع حدا؟ لك انا عم بعمل اهم معمل تكرير نفايات بالشرق الاوسط. انا احكي مع حدا؟ لك انا مصاري مش جايين لإلي، جايين للبلديات، هن لازم يركضوا ليسهلوا الموضوع. ما هيدي هي المصيبة، انه كل المصاري رايحة للبلديات. انت بدك تفيد البلد، بس البلد ما بده يستفيد، مبسوط بحاله هيك. ايه بس هيدا بلد المحسوبيات، ولازم يكون عندك ظهر تتشتغل. ايه بجيب لك ظهر اذا بدك. نعم؟ انا قصدي زيارة صغيرة لعند معاليك، 3 ثواني بينتهي كل الموضوع. هو صح الزيارة صغيرة، بس الشنطة كبيرة. اسمعوني منيح يا شباب، المعمل بده يمشي يعني بده يمشي. أنا كل اللي بيهمني مصلحة البلد ومصلحة الشعب. يلا داد رد بقى رد. يلا ام ابراهيم. يلا يلا. ها يلا. Okay رجعي لي شوي لورا نكزي هيك. ايوه okay خلينا نشوف. ام ابراهيم رجعي please شوي لورا، no حياتي هيك ورا ورا لورا. ايوه هيك منيح. منيح. قربي هيك شوي انت، قربي وكفي. Okay خديها. كده. استسلمت. استسلمتي؟ ايه استسلمت. انه رح تقنعي دادي يجيب لي كلب؟ ايه رح اقنعه. لك يقبرني جمالك يا قشطة. نعم؟ قشطة يعني حلوة. بعرف شو أنا قشطة، بس من وين جايبة هالكلمة؟ من ال TV. ليك آدم مش كل شيء بتسمعه على ال TV بتعيده. ييه إذا منقزها بتجن وإذا قلنا لها قشطة بتجن، غريبين انتو النسوان. يا عمي أنت شو عم تحضر برامج؟ خلص عيني بعتذر. بتعرف شو مشكلتك؟ إني مهضوم. تتعرفي قديش بحبك؟ جبتلك الشيبسي اللي بتحبيه. حياتي. يومي. بدي كشرة. ما شو تقوم تفتح الباب انت، ما تعذب حالك. والله العظيم شغلي. نام نام. الزينة لبست خلخالة وصارت تتباهى بحالة، الزينة لبست خلخالة وصارت تتباهى بحالة. لك يا مسعد حاج تخبط هلا بتوع عليك عواطف. له يا خيال. عواطف هون؟ مهضوم يا مسعد. مسيناكم مسونا عالبواب لاقونا، وإن زقفتوا كتير كتير تشتكي تم تشتكي تم بتكونوا بتحبونا، وإن زقفتوا كتير كتير بتكونوا بتحبونا، شاكلكن ما بتحبونا. منيح هيك؟ منيح هيك. وانت ليه نايم من هلا؟ مسعد الساعة 12، يعني في ناس بتنام بكير وبتوعى على 6 الصبح، مش مثلك على 12. ايه ونص. مسعد بشرفك ما إلي خلق بلادتك، هلا شو بدك؟ عملت لحن wow فظيع، وراح اعطيك شرف تكون اول واحد بيسمعه. اساسا انا اصلا اول واحد واخر واحد، ليه حدا له خلقك مثلي؟ مسعد عم نمزح معك. لشو بك؟ ما بقى تحمل مزح هلا. منيح خلص غني يلا سمعنا يا فنان. يا مسعد شو ببوسك براسك هلا؟ خلص نسيت الغنية واللحن وبطلت أعرف دق عود. طيب على راحتك، أنا فايت كفي نومتي. لا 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 لا، اقعد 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 اقعد. لك الغنية تذكرتها هلا، هلا تذكرتها. ليك موضوعها، هودي اثنين كانوا يحبوا بعض صار لهم فترة طويلة، بيقول لك كلام حلو، بتقول له كلام حلو، وإذ تقلب عليه. بتعوره؟ لمين؟ مش قلبت عليه؟ لك قلبت عليه بمشاعرها. لقيمة. ايه ايه سمعني سمعني. ايه اسمع. بالله مسيو بتقول me too، بالله مسيو you بتقول me too، هلا بتقول بتقول thank you، هلا بتقول بتقول thank you. يا ريت بنرجع مثل ما كنا، تيجي لعندك تيجي لعنا، اتمدد حدك بوسك ع خدك، واسأل شو بدك سوا نتهنى. ولا مسيو بتقول me too، هلا بتقول بتقول thank you. لاحظ العربة الأخيرة you. أنت ما حدا طلب رأيك، وأنت شو رأيك؟ يعني يعني في تطور وتغيير وإصلاح. خلص اللحن الطرب القديم بح، هلا دارجة موضة هزلي تهزلك. بس غريب يعني كيف قدرت تعمل كل هالنقلة من هون لهون، إنه وين راحت الشعب يريد عبد الوهاب؟ ما هو مدير أعمالها للفنانة غرام، بده ياني دربها على الغنى واكتب لها ولحن لها، يعني هو مش مدير أعمالها، يعني هو خطيبها، عرفت كيف؟ هو مش خطيبها، يعني هو صاحبها، بس إنه كرمال قدام العالم ما يطلع عليها الصيت ما بيسوى. مين غرام؟ لك هيدي اللي فرجيتك صورتها امبارح بالمجلة، شو بنها؟ هيدي اللي هالقد هيك. طيب إذا هالقد وفلتتهم بين العالم، عتلاني هم إذا صاحبت؟ هلا أنت شو فارقة معك إذا فلتتهم بين العالم أو على العالم؟ المهم الزلمة دافع لنا كمشة مصاري، لو عبد الوهاب بذاته كان أخذهم ولحن معي. مهم زينة يا ماكس، لازم أمن عليها قبل ما أموت. بدي إياها تلبس أحسن لبس وتاكل أحسن أكل، وأهم كل شيء تمشي. كل ما أشوفها على الكرسي قلبي بيتقطع. بعد جمعة بتطبق 18، 10 سنين منهم صار لها على الكرسي، ومن 10 سنين لهلا أنا ما دقت طعم النوم أبداً. صار الحزن ساكن فيي وببيتي وبتيابي وبعودي وبلحني، بس هلا خلص، هلا ما بقى في حزن، كله فرح، في أغاني، في مصاري. بدي أشتغل كل شيء، كل شيء، بس زينة تمشي، تمشي يا ماكس، تمشي. آدم بدي كسرة. Dad, I miss you. شو عامل لك آدم؟ Dad, please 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 دخيل اجريك جيب له كلب. كلب؟ ايه. ليش نايمة هون؟ لأنه كنت ناطرتك، دقيت لك شي 100 مرة ما رديت علي. Sorry حبيبتي، والله كنت مشغول كثير. نام الأزعر؟ الأزعر خرب البيت، كسر الدنيا، هلكني، تعشى وانام. أنت أكلت؟ عم بقول شو نسيت؟ لك منك مهضوم، بدي ضل حياتك مثل ولاد صغار يعني. قوم يلا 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 غير ثيابك قوم والحقني على الاكل. احذر شو؟ ام ابراهيم نامت فانا رح احضر لك العشاء. يلا dad. dad خليك منتبه لانه البيت ملغم. اللي مثلك لازم ينتبه. انا اكلتها. أنا صار لازم ودعكن خبركن عني، أنا كل القصة لو منكن ما كنت بغني. صار لازم ودعكن خبركن عني. والله نايم نص التخت كمان. ماشي يا عنتر ماشي ماشي، أنا رح نام برا، بس من بكرة نومتك بالحمام، فاهم ولا لا؟ يا كلب! إنه شو متوقع؟ حسابات فلتين وزعرانات وأنت مقرر تشتغل نظيف، كبي لك كم ليرة هون وهون إلا ما تقوم المقتاية. لا؟ انتو عم تقعدوا مع عم إبراهيم كتير؟ عندي ما خلص أم إبراهيم، أنت فتحت التلفزيونات اللبنانية وبتشوف العجايب. dad ما بدك تسألني ليه نطرتك؟ okay. ليش نطرتيني؟ نيجي قبلني اللي بيسأل بدون ما اقول له. okay، نطرتك لأنه عم بحضر أهم photoshoot لأهم مجموعة مجوهرات بلبنان. هيك دغري على الكبير يعني؟ إن هذه اللبوة من ذاك الشمل. نعم؟ أم إبراهيم يا علميهم عربي منيح يا بلاها. المهم فتح لي جيبك شوي وطلع لي كم ليرة لأنه عايزة lenses للكاميرا. يقبلني يلي ناطر ال dad حتى عيادة ال dad صحتين. زينة. ايه بابا. أنا بحبك. وأنا بحبك كتير. ما أسألك دخلك شو آكل؟ نقي يا هيدي يا هيدي. كملت. يا خيي شو بك؟ ولك لا خلصني بدنا ناكل. يا ليك خيي قوم روح جيب لي كيلو بندورة من عند ابو صلاح. تعال. بتروح عند ابو صلاح بتجيب لي كيلو بندورة. يلا روح. عنتر ليك بتوقف حده بتتأكد انه مش مهريين ما يغشك، واذا بتاكل كرز بشمط لك دينيك، فاهم ولا لا؟ يلا روح. ليش الزبونات بحبوك؟ لانه احلى بضاعة بتجيب. أيوة. اهلا بعنتر، شو بدنا اليوم؟ هيك تنشوف. خيار؟ ما لي. قرع كمان لا. باذنجان؟ لا. بندورة. قد ايه بدك؟ كيلو؟ كيلو كيلو. اسم الله عليك. مش لك هيدي، بدي ارميها بدي ارميها. كثير على الشيطان، مرتي ما ربتني مثل هيك. شو بده يطبخ لك يخنة البندورة؟ بنزينة. ها وطابشين كمان. بدك شي بعد؟ تفضل شري. سلم ادمي مهضوم بيفهم. ساعة لتجيب البندورة. ايه؟ ناطرك مثل الكلب انا. وين رحت؟ اكلت كرز وليه؟ عنتر اللي بدي اقعد نظف من وراك دياري انا هلا. ايه ساعة رايحة على شغلك اليوم؟ مش قبل 7 عشية. هيك بتاخدي ادم معك لانه انا رح اتاخر بالشغل. الله يساعدني. يصح لك تظهري مع جقل مثلي، نسوان اخر زمن. ادم، من وين عم تجيب هالحكي؟ بعد الساعة 7 ممنوع تحضر التلفزيون، فهمت؟ حاضر يا بيك. ما تقول بيك. ماشي يا جقل. بيك احسن. حياتنا يا قرعة. زبط كلامك احسن لك. مين الرجال بالبيت؟ نادية. ايه هيك. طب داد، نادية قالت لي لقلك انه جيب لنا كلب. كلب بالبيت؟ ليه ما بكفيها انه انت موجود؟ ايه احترم حالك. عراسي حبيبتي، انت بتعرفي انه انا ما بحب الكلاب بالبيت. Please dad، بنحطه هون بجنينة، اصلا كل رفقاتي. الو، ايه مروان؟ ما تعتل هم مروان، انا رايح عند دولة الرئيس اليوم، بس ارجع جهزه انا بطلع عليهم. ايه لا منشان المشروع ما بتريدوا شيء تاني؟ سلامتك ام ابراهيم. لكن كوسها باذنجان قرع وبطاطا، يعني مشروع محاشي. بابا بحبها كتير، اصلا الحبوب عم تعمل له غازات. اف كتير. دقيقتين بيكونوا كل الاغراض عندك بالبيت يا زينة الحي انت. ماكس. كمشتيني. عوافي ابو صلاح. اهلا ماكس، كيفك يا حلوة؟ منيحة، وانت كيفك؟ تمام؟ تمام. عنتر، سلم يا بلا اخلاق. كيفك يا عنتر؟ كيفك؟ اثنيناتكم صايرين بلا اخلاق، ايه؟ واحد ما بده يسلم علي والثاني بطل يزورنا. شو القصة يا عنتر؟ لا والله شغله مخربط، ساعة بحطوني الصبح، ساعة بحطوني عشية، مخربين الدنيا كلها سوا. شو عنتر؟ حجج ولا منصدقه؟ خلص خلص صدقتك. خلص بوعدك بال weekend باخدك مشوار كثير حلو، اتفقنا؟ شو عنتر؟ منصدقه؟ ليه هيك معصب؟ ما عم تطعمي كرز؟ لك قوم قدامي على الشغل انت، انا مش مخلص بغازات بيك، ناقصني عنتر بعد. يلا بدك شيء؟ يلا قوم. Bye عنتر. شرف يا استاذ. ماكس، سلم لي على بيي وطمنه انه انا منيحة. ماشي يلا يا استاذ. يا هيدا الوقت يا انا احمد يلا عن ابو sport، ابو ال shooting، ابو ال class. لك شو خصه القرد بالعلكه، شو خصه؟ الو الو الو. الو، عم تسمعني؟ شو حابب تتسلى انت؟ ايه ايه خلص انا بتصرف ولا يهمك، فركة ديني بس مش اكتر، okay؟ ليك اسمعني منيح، الدجاجة فاتت على انه نافشة ريشة والملاشة بإيدك، فهمك كفاية. يلعن ابو سبور. قربوا لي اياه، قربوا لي اياه بسرعة. قرب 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 من خطوة. هيدا الفرد الوان لمو. لكن ابراهيم انت بتذوق بشركة فالكون، okay؟ شباب كل واحد بيوصل على موقع بطمني دغري. صباحو شباب. شوفي لا عم يطلعوا فيها هيك. شباب يلا كل واحد ياخذ موقعه احسن ما نتاخر بالشغل. لا انت نزال. هلا بدك تقنعني انه حضرتك منك عارف شو عملت؟ عن جد ما بعرف شو عملت. من وراك الشباب كانوا قعدوا ببيوتهم ووقفوا شغل. انا؟ وطي صوتك. انا؟ ومش بس الشباب، الشركة كلها كانت سكرت من وراك. انا؟ لك قلت لك وطي صوتك. شرف ماكس. نعم استاذ، هلا وصل. يفوت لعندي ركض لوحده. حاضر استاذ، تفضل. انت شو رايك؟ معلم شاورما او نجار باطون؟ ما فهمت شو قصدك. والله يعني عم جرب دبر حالي، بركي بلاقي شي شغله تاني، ما بتعرف شو بيصير. ليه خير ان شاء الله؟ لك اي خير؟ من امبارح المساء لليوم الصبح في كل شيء الا الخير. انت بتعرف هالشيء او لا؟ لا والله مش عارف شيء. انت امبارح ليش كان مسكر تليفونك؟ البند 16 من قوانين الشركة شو بيقول؟ يمنع منعا باتا على الحارس مصادقة أصحاب المنازل المحروسة. ولك ما هيدا يلي بعده. يمنع منعا باتا على الحارس التحرش ببنات أصحاب المنازل المحروسة أو تقديم الخدمات بهدف التحرش. ولا ما هيدا يلي بعده. Sorry sorry، ضيعت ال chargeur تبعي ونسيت جيب غيره. حلو والله، لا حلو كتير. شرف تفضل. لك كيف بتخلي كلبك يهجم على الصحفيين؟ العمى وصلت للصحافة؟ كلب شارع يهجم على الصحفيين خلال، لا هلا طلع عنتر كلب شارع؟ شو هالحكي هذا؟ كلب شارع شو هالحكي؟ شو هالحكي معقول؟ هذا صار قط حزام، ونحن ما لازم نسكت على هذا الموضوع نهائيا. وشوف، بتعتذر لي من مسيو عنتر وبتقول له اذا عاز علاج نفسي انا مستعد ابعث له طبيب على قلب البيت بيعالجه نفسيا، وانا بتكفل بكل شيء. وبس لي اياه عجبينه دخيلك وقول له هو منه كلب شارع، انا كلب شارع. لا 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 حشاك استاذ سمير. لك لا حشاك ولا بطيخ، شو هالحكي؟ عم اقول لك انا كلبه 60 كلب. طيب انت الادرى. اسمعي، تخصمي له من معاشه جمعه شهر. هيدي خبرية حلوة، يعني صار فينا نبلش. وعدني انه يومين maximum نجتمع مع المعنيين ودغري بنمضي. منبلش توريد الزبالة على المعمل. ما راح تعبك على الفاضي يا بيك. يلا هلا بس ارجع على المكتب نجتمع كلنا سوا. Okay ادم، يلا طلنا بالسيارة. فيني اروح؟ لا حياتي ما فيك تروح لانه عندي شغل. Please. لا ادم please، انت please ما فيك. بس هالمرة. ادم لا ما فيك، خلص الله يخليك. يلا عبالك games تبقى ما تحكي مع حدا. Okay. هذا برجي مو؟ نمر. يا بيلي، هذا كلب مش نمر. طيب okay كلب، بس انه قوي قد النمر. هيدي اختك؟ ايه قشطة. ايه نعم اختي قشطة، ما هيك؟ شو مفروض فيي اقول لك يعني هلا؟ اللي انا قشطة. طيب خيي، طيب okay اختك قشطة. ليه؟ لك عنتر عمال حالك مش شايفه. اسمه عنتر؟ ايه اسمه عنتر. هيدي ال collection الجديد اللي عنا. كثير حلوين، عن جد كثير مزوقين. لك هيدا شو حلو. عم فكر انا بهذا اللون كثير دارج هالسنة. مزبوط، عم شوفه وين ما كان. بتعرف كنت عم فكر لبس الموديل شيء على اخضر، هيك بيعمل contrast حلو مع الاحمر، احلى من الالوان الغامقه. لا؟ بلا مزبوط، بهنيك كثير مزوقه. Thank you so much. طيب نحن عندنا 12 موديل بدنا نصورهم، انت نقيتهم ولا بدك نقيهم سوا؟ لا بعد ما نقيتهم، ما دامك هون بنقيهم سوا. يلا بنبلش بهولي. هولي ما هيك؟ هودي وفي غيرهم كمان. هيدا اكيد بنقيه، هيدا بنلبسه مع شيء مفتوح هيك بيطلع كثير حلو. ذكي عنتر كثير صح؟ عمو؟ ايو ذكي عنتر كثير صح؟ عمو فيك تترك ببطنك سؤالين تسألهم لأمك لما تروح على البيت؟ ما بقدر. ليه بقى؟ أمي ميتة. خد بقى خبصنا مع الصبي. مبسوط؟ بعتذر عمو، الله يرحمها. بتحب الكلاب؟ عندك كلب؟ لا بس يمكن daddy يجيب لي كلب ورح سميه ماكس. ما لقيت غير هالاسم؟ يعني على الحكي ان شاء الله dad ما يجيب لك كلب. لا ما نادية رح تقنعه. مين نادية؟ نادية اختي. القشطة؟ ايه القشطة. ايه هي فيها تسميه ماكس. وين صرت؟ ناطرك. عمو فيني مشي عنتر؟ تتعلم كيف مشي ماكس. الله لا يسامحك يا بيي على هالعملة. ايه حبيبي ايه خد قوم مشي. لا sorry sorry، لا ما فيك. ليه؟ لا لأنه يمنع منعا باتا على الحارس تقديم الخدمات بهدف التحرش. شو ها؟ فسر له استاذ اذا فيك. لك مش اختك قشطة؟ ايه. فاذا اذا خليتك تمشي عنتر بطلع عم اقدم لك خدمات لاتحرش باختك. شو يعني التحرش؟ لك اتركه بالارض، ما هو اصلا عم بدوخ، صار له كم يوم عم بدوخ، فاحسن ما يرجع يوقع معك. شو الكلب بدوخ؟ ايه مش هو انسان؟ لانه بشر، مش هو كائن والكائنات الحية بتدوخ، فهو كمان كائن وبيدوخ. هديك المرة من يومين هونيك شفت هونيك، هديك المرة هونيك قرض دوخة على الأرض وبطل فيك تقيمه وقشط العالم وكل سوا. دخ؟ شفت؟ أحسن ما منيح ما مشيت. كب عليه مي. لا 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 شو مي؟ اتركه اتركه حرام، هلا لوحده بيوعى. حبيبي أنت يا قلبي يا عمري أنت. شو حاسس؟ رح يجنني هالمسعد ما بيفهم. في ال agence بعثوا لي الصور للموديل، بركي بنشوفهم سوا. بتمنى. في هول قلت لك عنهم، في هيدي تليانية ليك هيدي. عظيم okay. وفي هيدي هي كمان تليانية. Perfect، أنا بيهمني الرقبة الطويلة. ايه صح مزبوط. خليني افرجيك بعد في وحدة هي اللي هي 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 الاسبانية. Perfect كثير حلوين. طيب بدي اطلب منك please تبعت لي هون ايميلك، انا بحضر ال make up، الشعر، ال location وكل شيء بيكون جاهز لل meeting الجاي. تكرم عينك، انا بانتظارك. Deal، thank you. يلا see you soon. مع السلامة. Bye bye. قوم عنتر قوم. ما بيأثر ما بيأثر، خليه عم يرتاح شوي. ادم شو عم تعمل هون؟ داخ داخ؟ ايه دايخ شوي. للكلب يدوخ؟ ايه انه اوقات بشوف اشياء يعني بتصير، بصير يطلع انه بيطلع ضغطه، بصير مثل الاهبل، مثل المريض، بصير مثل المريض. ايه وشو بتعمل له؟ قشطة. نعم؟ بطعميه قشطة، بياكل قشطة. لك وين صرت؟ شو مقرع ولا؟ مثل ما قلت لك جرح كتير بسيط، لأنه هيك بيكون كتير صح. قوم عنتر يا بطل. اسمه عنتر؟ ايه مزبوط اسمه عنتر. وعنتر بياكل قشطة. هبول انت القشطة. بلا بلا بياكل قشطة. انه بس يدوخ بصير بيتغنج علي، بس انه كرمال طعميه قشطة، ابتزاز عاطفي، عرفتي كيف؟ فانه انه بحب القشطة، شو بعمل له؟ طيب نمشي ادم؟ يلا تشرفنا. bye عنتر. bye. نادية انتبهي. نادية. عنتر عنتر. لا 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 لا، هيك مش صح ابدا. العمى بعيونك عمي شو غبي، ولا بعتك تتفرك له دينته، ولا مش تتخوزقني. ليك ولا إذا بيحكي كلمة وحدة بدي ردك على الببرونة، فاهم ولا لا؟ انقبرت عاج. لا شردين انتو. يسعدوا. اوه مسعد شو بك لحقني من ميل لميل، والله هلكني يا زلمة، هيك مش صح. والله بعتذر، بس انت بتعرف الوضع وموضوع زينة، لازم تعمل بعرف لازم تعمل العملية، ما عليه. صبرت 10 سنين ما صار لها شيء، وهلا ما حيصير لها شيء اذا صبرت 10 سنين وكم يوم. بأمرك انا، بس كان المفروض كان من المفروض انه نجتمع اليوم، وكان من المفروض انه تجي غرام وتسمع الاغاني وتبلش بروفات، بس جد علي شغل، شو بعمل لك؟ على كل حال طمني، عملت لي غنية اخت محدوشة؟ جاهزة، رح سمعك. هلا بدك تسمعني؟ هي اصلا غرام اللي بدها تسمع، بدك تنتبه، هيدي المخلوقة عندها امكانيات ممكن تعمل نجمة عالمية. إيش انه امكانياتها يعني، دخلك صوتها حلو؟ بدك تسمعه عن قريب، شوف شو حلو. جامد؟ ولا اجمد من هيك. شوف مسعد، يلا روح على بيتكم وانطر مني التليفون بهاليومين، بنلتقي بالمعمل، بعدك مذكر وين؟ اكيد. هيك بيكون صح. سلام. دير بالك على الزباين يا عبود. حاضر معلم. يلا عنتر على النوم. يلا تأخر الوقت، قوم يا أستاذ عنتر. لك خلصني بقى، يلا قوم. بيسلم عليك عنتر وبيقول لك تصبح على خير. اسمه عنتر؟ ايه مزبوط اسمه عنتر. وعنتر بياكل قشطة. هبول انت القشطة. بلا بلا بياكل قشطة. ست منيحة؟ منيحة. تعال هون. حياتي قد إيه منيحة؟ بدك تعرف قد إيه منيحة؟ قد إيه منيحة؟ صاير بتعنتر مثل عنتر. أنا عنتر يا فرعوس. تعال بدي أسألك سؤال. أنت عرفت شو اسم صاحبه لعنتر؟ لا ما سألته. يا الله كيف بدنا نعرف وين ساكن؟ أنت ما بدك تشوفه لعنتر؟ عنتر ولا صاحب عنتر؟ شو محتاج يا فرعوس؟ هيك بتحكي مع أختك؟ هيك بتحكي مع أختك؟ بدي كسرك، بدي كسرك سامي، بدي منتقفين، ما قوم اطلع لبرا، اطلع لبرا. لا مش موضوع سرقة، اللي بده يسرق ما بيضرب بالسكين. أكيد مش رح يعترف. أنا كل اللي بدي إياه، بدي أعرف مين بعته. شكرا معاليك، يعطيك العافية. منا سرقة. ألو مروان، من بكرة بدي حراسة مشددة على الأولاد، وين ما يروحوا وين ما يجوا. مش من بكرة، من اليوم. شكرا. حط شرط انه فيها بهدلة تانية. مبسوط ربحت؟ ليش؟ شوف شو كاتبين عن عنتر بالجريدة. كلب بوليسي يحبط عملية سطو على أحد محلات المجوهرات في العاصمة ويهزم 4 من أفراد العصابة. ما هو واحد ما في غيره. أنت شو خسران؟ دافع شيء من جيبتك؟ هيدي أكبر دعاية للشركة. يعني مبسوط مني؟ لك شو مبسوط؟ أنا مكيف. بتعرف شو؟ رح أصرف لك شهر مكافأة، ورح أعطيك عطلة 3 أيام أنت وعنتر، هيك بتريحوا أعصابكم. على فكرة هيك بيعمل بأوروبا. أنا ممنونك يعني، بس إنه والله ما في داعي. لك شو ما في داعي؟ أنت وعنتر أبطال. مش هيدي ذات الجريدة اللي كتبت عنه إنه كلب شارع؟ لا ومستعملين ذات الصورة كمان. خلص ما في مشكلة، هلا بنطلع نتصور كم صورة جديد وبنوزعهم على المجلات. بتاكل كنافة. المعمل جاهز وعملنا test على المكانات، كل شيء تمام، يعني مش باقي غير انه نبلش. عاد يعني الامور بلشت تتحسن يا رب. صباحك يا بيك. اهلا مروان، شو الوضع؟ كله تمام. هذا الملف فيه كل الدراسات والعقود يلي بعتها المحامي. يعني كل الشروط المتفق عليها مزبوطة؟ اكيد يا بيك. يعني صار لازم نحن هلا عفوا. الو، اهلا اهلا استاذ. عاد عاد اتفقنا بكرة الساعة 1 الظهر. سلام خاص لدولة الرئيس. شكرا كثير، يعطيك العافية. بكرة الساعة 1 الظهر رح نمضي. هيدا التليفون مكتب دولة الرئيس. خي، ألف ألف مبروك وحيد بيك. مبروك. يعطيكم العافية انتم شباب، بس اسمعوني منيح، نحن كل دقيقة لازم نستثمرها. نحن عم نسابق الزمن، والزمن عم يسابقنا. يا بيك، في حدا ترك لك هيدا المكتوب. شكرا ليلى. توفيق، توفيق، تنزل على المعمل، بتبلغ كل رؤساء الاقسام انه بعد ساعة في اجتماع. ساعة بيكون الاجتماع جاهز بالإذن. مروان. I feel good. So good, so good, so good. خير يا بيك، في شيء؟ أنا كنت عارف الموضوع لا سرقة ولا شيء. معقول؟ ممنونتك ابو صلاح. تكرم عينك، عيدي ارجعي تعي. نجي. اهلا، ايه عمو خير؟ عم نبش على شاب معه كلب اسمه عنتر. عنتر، بتعرف شي وين ساكنين؟ عنتر وماكس. عنتر شيدة اطلعي. من هون لفوق؟ ايوه. okay. بدك شيء هيك؟ لا ميرسي كثير. الله معكم. يلا. ردي نادية ردي. رايح على البيت اطمن على البيت. طمني اذا عرفت شيء. بتصل معك فورا. الو، اهلين يا بيك. راحت هي وادم ولا ما بعرف. طيب طيب ماشي، فهمت. هون فتح الباب. لا لحظة لحظة حبيبي، نحن تشارطنا وربحت الشرط وقاعد عم بطبخ لك، قوم افتح الباب. شوية نخوة وافتح الباب. مين يا عنتر؟ عنتر؟ مين يا عنتر؟ شو انت كل ما اشوفك بتدوخ؟ هاي عنتر. هاي هاي. يا شاب، يا شاب. هيك كثير صح. سوري تأخرت عليكم. صرتي أحسن؟ بكتير. طلع اسمك ماكس مثل الكلب بدي اجيبه. طيب طيب سميه روكي. sorry نحن جينا فجأة، بس كنت بدي اقول لك ميرسي عن امبارح. لا بسيطة، ما عملت غير اللي لازم ينعمل. وعنتر كمان هو يلي لقط الحرامي. thanks عنتر. لقشطة عم تقلك thanks، سلم عليها. ادم احترم حالك. معليه معليه، صاروا يعرفوا، اصلا هو كان بده يتحرش فيكي. شو؟ مين بده يتحرش فيي؟ هو امبارح قال لي انه خليك فضيحة على الاخر. عم بحكي كنت عن عنتر انه ما بحب حدا يتحرش فيه. شو بك يا خلفان؟ ما كنت امبارح عم تقلي انه اختك قشطة؟ انت قلت عن اختك قشطة. واذا حدا تحرش فيه بدوخ بتقوم تعطي قشطة، ما هيك؟ شكلك رح تطعميني قتلة، ما هيك؟ فيني اطلب منكم طلب بس please ما تخجلوني؟ اكيد. فيني اعزمك انت وعنتر على الغداء؟ no، لانه نحن اصلا عم نطبخ، so بنعزمكم نحن. وريحة الحريق هيدي مقصودة بالطبخة؟ قوم طفي الغاز لشوف. وين بدك تغدينا؟ هذا تشريج او ثابت؟ ثابت. شوف يا وحيد، انا عم فكر. اللي مثلك بيقول لي وحيد بيك. خلينا بالمهم. في شوية امور اذا تعاونت فيها معنا بتطلع من هون معزز مكرم. شو بدك؟ هيك صح. رح استضيفك عندي 3 ايام عبال ما يمرق موعد توقيع اتفاقية معمل النفايات، وهيك انت بتقول للعالم انك مسافر برحلة سياحية، عم بتموه عن نفسك يعني من ضغوطات الشغل. والشغلة الأخيرة رح خليك تتصل بعائلتك وتطمنهم عليك. فيك تقول لهم انك عم تحضر حفلة جاستين بيبر او حدا، وهيك بيكون كل شيء صح. جايز في مطعم هيك لذيذ عنده قعدة برا، عنتر بيقعد ونحن عم نتغدى، رح احجز. okay؟ okay. ادم تعطيني cellulaire ي؟ اف ده قد ايه؟ شي 100 مرة. من البيت كمان. خدته مسكر. hi ام ابراهيم، بتعطيني dad please؟ لمين متصل؟ شو؟ ليش شو صاير؟ يلا يلا رح اجي، يلا. في شيء؟ ما بعرف، بس dad دق لأم ابراهيم قالت نروح على البيت وما نظهر قبل ما يجي، بس انه ليه خطه مسكر؟ رواق، بتكون طافية بطاريته. يعني مش رح نروح نتغدى؟ ماكس I'm really sorry، بس لازم الغي العزيمة وروح على البيت. ايه سوا سوا، إذا في شيء بقدر أعمله أنا موجود. thanks، بس إنه فيك تجي معنا، dad أصلا كان بده يتعرف عليك ليتشكرك. okay اتفقنا. شكله قطف. آدم احترم حالك. على شو عم تضحك؟ ليك، بما انه صار كل شيء على المكشوف، في اسألك شغلة؟ معك 3 ايام تسأل اللي بدك اياه، نحن على الهوا، تفضل. عندك اولاد؟ وفرت عليك حكي 7 ساعات ومحاضرات، ما هيك؟ بدك تحكي وتطلب مي لتبل ريقك، وترجع تحكي وترجع تبل ريقك، لشو الحكي؟ مصروف ريق. الو، ايه اهلا. لا زعوم، ما عم ايه. طيب ليلى، لكن إذا رجع اتصل أو رجع على المكتب دغري حكينا please. يلا bye. ماشي dad؟ لا حياتي، dad قوي ما بيصير له شيء. كتر خير الله. رح اعملكم شيء تشربوه لتروقوا، okay؟ Thanks ام ابراهيم. الو؟ ايه مين؟ ايه توفيق. لا منه هون. اهلا حبيبي. ليلى. ايه مروان. مين ما بيسأل عن وحيد بيك تقولي له ما بعرف وينه منه بالشركة، okay؟ او قولي له مسافر فرد مرة. بس من شوي اتصلت نادية وسألت عنه. نادية؟ على اساس نزل يشوفها. هلا انا بشوف شو القصة. على فكرة كل ايميل بيوصل على الشركة ما بتحوليه لحدا، بتتركيه ليرجع وحيد بيك، okay؟ يلا bye. طيب مش كان مع مروان اخر شيء؟ بلا بس لما dad ظهر من الشركة مروان بقي هونيك. طب دقي له بكل الأحوال بركي بيعرف. هيك رح يصير. هذا dad عم يدق. الو dad وينك؟ شغل بالنا عليك. انت منيح؟ ايه حبيبتي انا منيح. اضطريت سافر على قبرص 3 ايام، جد علي شغل. قبرص؟ انت هلا بقبرص؟ ايه نعم. اتصلت فيك لخبرك بس ما رديتي. ايه sorry كان تليفوني بالسيارة. انت وين هلا انت وادم؟ نحن بالبيت، واول ما وصلنا خبرتنا ام ابراهيم. ايه خبرتني ام ابراهيم انه تيتا عايدة مريضة. كنت بدي زورها بس اجتني هالسفرة. تيتا عايدة مريضة؟ Okay okay dad. Okay هلا بتصل فيها وبطمن عنه. وانتبهي على خيك please. Okay dad، وانت كمان انتبه على حالك. هو ده اللي حكينا ايه؟ وخليكم بالبيت وما تظهروا لو شو ما كان السبب. ليه dad في شيء؟ لا حبيبتي ما في شيء، بس اعملوا مثل ما عم بقول لك، ما تظهروا غير بأرجع انا، واذا اتصلتوا فيي ولقيتوا خطي مسكر بكون مشغول. برجع انا بحكيك. Okay dad، I love you. I love you too. لك برافو الشطور اللي بيسمع الكلمة. شو مخرج؟ بيربح معنا. الحمد لله على السلامة، رعبنا على الفاضي. ها؟ بس تيتا عايدة ميتة. حدا يفسر لي هلا. أنا رح استأذن، عندي مشوار صغير وبرجع. رح جيب معي عشاء كرمال يصير في بناتنا خبز وملح. شو في شي أكلة مشهورة بقبرص؟ خلص رح جيب لك معي حمار قبرصي. ملاحظة، حركات جاكي شان ما بدي إياها، نحن مش بفيلم. بعدين الشباب برا مطلوبين على WWF. شو يعني هلا؟ يعني dad مخطوف وعم بجرب يفسرنا بدون ما ينتبهوا. يا دلي دقي للدرك يا بنتي. أنا أكيد إنه انخطف من ورا زبالة. ما فهمت شو له علاقة بيك بزبالة؟ ما هو له فترة عم بيشتغل على معمل recycling، وكان في كتير عالم عم بيحاربوه، ومثل ما عرفت إنه المشروع رجع مشي، فكل العالم يلي عم تستفيد من الزبالة ما رح تكون مبسوطة أبداً. يعني خبرية امبارح مقصودة؟ بعتقد إيه. لكن ما لازم تبقوا بالبيت. لوين بدنا نروح؟ حيلا محل، لما يقول لك مرتين خليكي بالبيت يعني لازم تفلوا بسرعة. هودي عالم بيعرفوا شو عم يعملوا. طيب ام ابراهيم please دبي لنا شوية تياب انا وادم. بسرعة ام ابراهيم please. يلا يلا. في شي مطرح بالبيت كاشف على الطريق؟ ايه في تراس، بس ليه؟ بدي اشوف اذا في حدا عم بيراقب الفيلا. عنتر تعال. يلا. الو، حولي لي اياه. الو، اهلين استاذ. لا والله منه موجود، مسكر خطه، ما عندي فكرة. اكيد اكيد رح خبره. تكرم، مع السلامة. شو عم بيصير اليوم؟ الو توفيق؟ اهلا بالشاب الحلو. كل الدراسات والكونتريات اللي وصينا عليها المعلم صارت معنا، وأنا كمان بعت mail باسم الشركة بنعتذر فيه عن توقيع العقد مع الدولة، لأنه مش رح نقدر نلبي الشروط، والباقي عليك. هيك انت صح الصح. شايف هيدا البغل؟ بدنا نزحته. مسعد، اسمعني وركز منيح. لا لا لا، عن جد ما عم صدق. لا توفيق، ما تحكي معه ابدا. توفيق اخر هم المعمل، اهم شيء حياة داد. لا please please ما تتعاطى معه، ما بدي اعرف انه كشفنا اللعبة. okay؟ طيب انا بحكيك عشية. يلا bye. شو صار؟ استاذ مروان له دخل باللعبة. مروان؟ ايه مروان الحيوان. الله لا يوفقه، ان شاء الله بيتفركش وبفك رقبته. طيب هلا اهم شيء انه ظهركم من هون. يلا سامع شو عم بقول لك وليه؟ لكن ضبي حبيبتي. اسمعي يا استاذ، والله الخسران اللي بيرجع لورا. ارجعي احسن ما تاكلي لك قنينه وتطعجلك راسك. ها لك يا عمي روقي، مشان الله روقي، الرياضة لعب وفن واخلاق. شو بدك؟ انت فوتي ضبي، بعدين ابعتي لي رجال لحتى يحكي معي. رجع بقى وخلصنا حاجة نط. رجع. انا بدي نط، بعدين انت مين قال لك تنزل؟ ارجع توصل على بيتك هلا. لا تطول لسانك عبيي، احسن ما اقص لك اياه. بدك تقصي له لسانه؟ ايه ولا لمسح فيك ارض الملعب وليه؟ ارض الملعب ولا لمسح فيكم ارض الحمامات. شو؟ ولك بشرفي لا اعمل راسك سيفون يا شباب. لك اهجموا. يلا يا عمي هيدبحوا بعض. روق انت كمان روق. Hey! Wow، عن جد كثير حلو شغلك، thank you. أنا بعرف شو يعني حدا محبوس. الطريقة الوحيدة اللي أهرب فيها من حبسي إني أحول القفاص لزينة. إن شاء الله يرجع بيك بالسلامة. حياتي، thank you. Thank you. Okay okay okay، بعتقد انه فينا نوصل له على طريق مروان. ايه بس مروان مش اهبل لحتى يروح مطرح ما مخطوف. بس يمكن يكون اهبل وعم يحكي مع يلي خاطفينه بتليفونه. ان شاء الله بيتفركش وبفك رقبته. بس كيف رح نوصل على تليفونه؟ بدنا نسرقه. نسرقه؟ Wow، يعني من Wall Street ل security لحرامي. عم تعرف تلعبها؟ ها؟ مين منكم بيعرف يمثل؟ Happy Halloween. Wow، happy Halloween. ندق لعواطف ولمسعد. بس أنا براجي، بس أنا براجي، بس أنا براجي نشوف البخت، بس أنا براجي. بس والله يا زين عيونك تقول اشياء كتير والله، واللي يأذيك يشوف تجمر وميلة البخت. بس أنا براجي. بس guys انه انا طول عمري عبالي اكون ممثلة يعني، بس مونيكا بلوتشي مش بسارة. انت بصارة وطالعة قشطة، شو تركتي لغير ادوار؟ عم تغزل فيي ماكس؟ انا؟ لا اكيد لا، انه معنا الحكي بس. على فكرة انا عبالي اقول لك شيء. قولي. اجا مروان. مين مروان؟ لك شو مين مروان؟ اجا مروان جاز. جاهز جاهز جاهز. عم انا اسألك. صعب وثقيل كمان. بركاتك يا ام ابراهيم. بسارة براجة، بسارة براجة نشوف البحر. حرامي! بس على دورك، دورك. حرامي! Okay okay. يا رب ارجع يا كلب! حرامي! حرامي! قبضت عليك أيها اللص، قبضت عليك. ألا تخاف من الله يا بلا ضمير؟ مش أنا. اخ هرب. طب من الله ومن عبيده. طب هيا. لك مش أنا الحرامي. أنت من؟ لك أنا المسروق. المسروق؟ إيه؟ المسروق ابن حنظلة. يا أهلا وسهلا، تعال. لا تؤاخذني يا بني، لا تؤاخذني، فأنا ضرير لا أرى. ماشي الحال. لا لا لا، لن تذهب قبل أن تقول سامحتك. يا خيي okay. لا ليس okay، قل سامحتك. سامحتك سامحتك سامحتك. وين راسك؟ أستغفر الله ربي وأتوب إليك. سامحني يا رب لأنني ضربته بلا ذنب. شو هيدا؟ اغفر لي يا الله. لك شو عم تعمل؟ مغفل لك السيارة. شو؟ عم غفل لك السيارة. لك مين طلب منك؟ وسخة. الله لا يوفقك. شيل الصابون بسرعة بدي لحقه. لمين؟ لك شو دخلك لمين؟ شيل الصابون بسرعة. خلصني شيله، بدي لحقه خلصني. ما حصلنا. هذا عندكم بس هيك كده الأرجاز تحت. بس 7 1 4 4 8 9 9. لحظة لحظة لحظة. شو هيك؟ كأني بعرفه لهالرقم. هذا صاحبها لغرام. مين غرام؟ جمال صاحبها لغرام. يلي بتغني؟ ما غيرها. طيب شو بدكم تعملوا؟ هذا هي المعمل، الضوء اللي جاي من هونيك. وهي سيارة جمال. هاي سيارة داد. توفيق، توفيق لقينا داد. ايه اتصل بدرك. توفيق ما بعرف ويني، انه معمل مقفل. ايه انه في حرس، يعني المفروض يكون هون. ليك رح ابعث لك location على واتساب. okay يلا bye. okay يا جماعة، خليكم انتم هون، انا بدي اروح استكشف الوضع. ادم خلي عنتر معك. يلا وطوا صوتكم وما تطلعوا صوت. ماكس انتبه على حالك. okay. زلمة انت ليه هيك مكش؟ بجيب لك رغيف سخن؟ اضحك لك شوي طيب. ها؟ مش عايزك. اجى الغرام كله يضحك لي. يسلم لي الغرام شو مشتاق له. أنا زابلك؟ والله شغل يا حبيبتي. خلص يومين ومسعد بيسلمني الغنية، وأحلى فيديو كليب لأعمل لك ولجيب كل الممثلين بالبلد يصوروا فيه. بعد ما رد خبر توفيق؟ لا ما رد. ايش بعد؟ شو بك؟ عنتر كل الحرش ما لقيت تعملها غير هون. فطسنا. okay، في 4 عم يحرسوا المدخل، ما في حدا غيرهم. okay. جوا في حركة بس ما قدرت تشوف مين. طيب الدرك بدهم وقت ليوصلوا؟ اكيد، شو سوبرمان هن؟ بس نحن لازم نفوت هلا. وين بدك تفوتي مجنونة انت؟ انا رح فوت. لا عمي خلص، اقعدي اقعدي اقعدي، خذي نفس. رح نفوت. okay. معناتها happy Halloween. happy Halloween. شو هالصوت؟ قوم قوم شوف لي شو في جوا. بدي كسرك، بدي كسرك والله ما لقيت شي تاني بيلبق لي. شو بعمل لك؟ انت قشطة وهدول بيلبقوا. عوافي يا شباب. يا هلا. انتوا طالبين بيتزا؟ لا والله. ما طالبين دليفري؟ لا لا ما في دليفري. كيف ما طالبين؟ خيي ايه مش طالبين دليفري. لما تلفنوا لعنا على المحل وقال بدكم انتوا 4 بيتزا. مش انتوا؟ لا لا. مين انت؟ شو شايفني لابسة؟ Catwoman. برافو يا شاطر، لكن مين أنا؟ جمال مش معكم؟ جمال المعلم هيدا. والله بياضة يا شباب. والله والله. لالكم؟ يلا جبنا لكم اياهم سخنين، ها؟ لتاكلوا وتنبسطوا. ها؟ بأمرك أنا. تفضل. خبركم نكتة؟ لا. قال مرة في واحد كتير كبير هيك عنده عضلات، روح ليتحشر ببنت صغيرة، قام رشته بميز. عرفتوا ايش عملت فيه؟ وبعدين؟ كمان لا. ما عرفتوا ايش عملت فيه؟ هيك! حبيبتي هلا برجع بحكيكي بعد شوي. ايه okay. يلا جو عنتر جو. ماكس شو؟ ماكس شو؟ أنا مخبرك إني مخاف من العتمة؟ خلص. إذا شميت ريحة بيبي بكون أنا اللي عملتها. dad dad وينك؟ رصاصة تانية براسه. يا أهلا وسهلا، وأخيراً اكتمل عدد المشتركين وصار فينا نبلش الحلقة. ألو عمو توفيق، وين صرت؟ ايه ادم، انا بطريقي لعندك ومعي الدرك. كمشون كلهم و dad معهم جوا. طب روق روق ادم، خليك محلك، انا رح اوصل. okay ما تطول، انا ناطرك برا. نحن قلنا ما بنحب افلام الاكشن، بس اذا مفكرين انه رح تخلصوه من دون ولا ضربة كف بيكون فيلم هندي وكتير فاشل. بتعرف مسعد؟ انت اكثر واحد قاهرني، يعني لو بقيت بالفن ما كان احسن لك، مع انك كتير فاشل، بس اكيد وقفة العود احسن لك من وقفة الجنزير. داد انت منيح؟ يا روح الداد، يا بيست الداد، انت ما بتخافي على ضفيرك انه ينتزعوا ضفيرك اللي كتير حلوين؟ شو بتسموه الكادور؟ تحطوا له شو؟ وحيد؟ يا عيب الشوم عليك، عندك بنت هالقد سكسي وما بتقلي ولو ما صرنا اصحاب يا زلمة. اترك البنت، انا عندك. وبركي بدي اكثر. شيل الفرد من ايدك وتاخذ اكثر. لا يا security لا، انا بعد ما ناقصني الا انت. انه شايفني حمار لحتى شيل الفرد من ايدي ونعمل مشكل انا وياك ونتعارك ونتضارب وبالاخر تقرطني قتله، بتكون انت الحمار. عنتر ست. كان باقي يومين وكنت رحت على بيتك معزز مكرم، بس شو بدي اعمل لك طيب؟ هن مصرين على الاكشن وانا ما بحب الاكشن. اخرتك مثل البسينات تبعولك برا. مثل بسينات ولا ضربة كف. شو رح تعمل غرام بلاك لما تفوت على الحبس؟ ما رح تقدر تصور معها ولا فيديو كليب. هيك مش صح. اكيد انتو هبلان، الفرد معي وانتم مربطين. الجبان يلي مثلك الضربة دايما بتجي من ورا بنص ظهره. آدم! يلا يا جماعة تعبنا يا مسعد. مبسوط بهالآخرة؟ منيح هيك؟ من وول ستريت ل security لحرامي وبعدين عالتيل، منيحة. لك حتى مسعد تركني وراح راح يسمسر على سيديه. ولك شدوا ليه؟ شو تقيلة؟ آه ما إلي غيرك. وليه وين؟ عنتر؟ عنتر وين؟ عنتر؟ يا كلب. في واحد بس بس يمشي بثقة بس بس حامي حاله بعنتر عنتر وماكس حلو اسمه ماكس ماكس عامل شعره wax wax غيره ما بيتشطر ماكس وعنتر همزق من صديقه يعرف وين طريقه وبيرجع ربحان وبيرجع ربحان لو ضيع رفيقه خلي الناس يفيقوا ويصيبوا الجنان بيصيبوا الجنان. إذا ماكس اتحدى عنتر ما بيتهدى صاحي ما بيخاف صاحي ما بيخاف بطل هو أدى إذا حدا تعدى آخرته الإسعاف آخرته الإسعاف. في واحد بس بس يمشي بثقة بس بس حامي حاله بعنتر عنتر وماكس حلو اسمه ماكس ماكس عامل شعره wax wax غيره ما بيتشطر ماكس وعنتر. في واحد بس بس يمشي بثقة بس بس حامي حاله بعنتر عنتر وماكس حلو اسمه ماكس ماكس عامل شعره wax wax غيره ما بيتشطر ماكس وعنتر همزق من صديقه يعرف وين طريقه وبيرجع ربحان وبيرجع ربحان لو ضيع رفيقه خلي الناس يفيقوا ويصيبوا الجنان بيصيبوا الجنان. إذا ماكس اتحدى عنتر ما بيتهدى صاحي ما بيخاف صاحي ما بيخاف بطل هو أدى إذا حدا تعدى آخرته الإسعاف آخرته الإسعاف. في واحد بس بس يمشي بثقة بس بس حامي حاله بعنتر عنتر وماكس حلو اسمه ماكس ماكس عامل شعره wax wax غيره ما بيتشطر ماكس وعنتر.